السلام عليكم، صحة رمضانكم، صحة فطوركم. معكم رياض بركان، موالفين تشوفوني نجمة تي في، راكم تشوفوني كل ليلة كل سهرة معكم في l'émission رباعة. بصح اليوم راني هنا باش نجربوا كما قال لك challenge جديد. انا بالنسبة ليا challenge كل ما يطرحوا لي اسئلة، موالف انا نطرح اسئلة، هاد الخطرة هما راح يطرحوا لي اسئلة تما تبان لي شغل mission un peu compliquée بالنسبة لي. Bon bref، تعرفوا l'émission quiz boum. السؤال الاول ولا question الاولى هي زعما الاولى هي اللي راح تبين لنا كيفاش راح تكون la suite. يعني الا كان من البداية سؤال محرج عرفوا بلي اللي بقى ça va être un peu compliqué. من نبداو droite gauche gauche، نبداو بلي bon en même temps تاع هذيك تاع طرطق وما على بالكش حيت ولا سؤال. شخص من صافي متمني ما تزيدش تخدم معاه. راكم sérieux؟ زعما قلت لكم زعما السؤال الاول هذا اللي راح ما كاش buzzer، ما كاش عفسه تاع وين نقدر نقول لا je passe، ما نزيدش نخدم معاه. ماشي واحد ماشي زوج. Mais bon انا في رمضان ما عادش نقطعوا في الغاشي نهضروا على الناس و ما روح. ماشي شخص، كاين اشخاص، mais يظل بلي من بين الناس اللي ما عادش نمد اسماء، بصح الناس اللي ما وقفوش على الوعد ديالهم، ولا الناس اللي غامرنا معاهم في بعض البرامج وغامرنا معاهم في des productions وكي الحق الصح ما زادوش بانوا. Donc voilà، مانيش حاب نسميه parce que je vais rester quand même correct مع الناس، surtout في انا في رمضان ما غاديش. Ça veut pas dire que مور رمضان زعما نقدر نقول لكم ما نقدرش، désolé، ما على باليش لازم هكذا زعما بديت بلي ايا روح لي صافي. Hop، سؤال ثاني، سؤال ثاني. على بالنا كاين حدث عائلي راك تستنى فيه، وشن هو؟ Bah ان شاء الله اذا كتب ربي، bah ma troisième fille، الطفلة الثالثة ان شاء الله اللي راح تكون في هذه الايام القادمة ان شاء الله. وان شاء الله كما نقولوا احنا وقفه سهلة، et puis تجيب خير على خير وتجيب صحتها. وحدث عائلي، فاميليا راهي تكبر، كانوا زوج déjà، دركا c'est troisième، راح نولي ابو البنات تاع الصح. سؤال واحد اخر دوك شوية، راني نشوف بلي دخلتوا بزاف في 18 يا جماعة، هذا رمضان. Allez، شكون اللي كتب هاد les questions؟ بس نشوف. Bon بيم بيم بيم، OK. كاش نهار عطيت موعد ولا un call؟ Oui، ماشي خطره ماشي زوج، mais bon après بعض الظروف راك تعرفوا. Bon موعد من داك سركاله، من داك la charge، العيا، la fatigue. Call oui رطيت خطره ولا زوج ولا ثلاثة، mais bon رطيت، je suis pas parfait en même temps، مانيش انسان دي. Allez next، thank you. واش صرا لي في الحفلة تاع ايدير؟ غنينا غنية تحييها لايدير. Bon باش نغني من درك زعما شوفوا الشتاء ورمضان، ماشي حنخص لكم السهرات ديالكم تاع رمضان، donc il va pleuvoir. واش صرا لي في الحفلة تاع ايدير؟ صرا لي عوام c'est prévu انا ننشط السهرة الاولى، parce que كان زوج سهرات في la coupole تاع ايدير، donc زوج سهرات، et du coup السهرة الاولى c'est prévu انا ننشطها. وهذاك الوقت التلفزيون الجزائري كان قال لهم non، احنا اذا كان التلفزيون كان تفوت على المباشر على التلفزيون لازم يكونوا المنشطين تاعنا تاع التلفزيون الجزائري هما اللي نشطوا. Alors في ذاك الوقت الديوان الوطني لحقوق المؤلف كانوا حابين ان نكون انا هو المنشط تاع السهرة الاولى. معليش، j'ai fait السهرة الثانية، c'était un honneur، un plaisir باش نكون حاضر مع ايدير et sur scène، même si يعني كان grâce à l'ONDA، يعني كنت تلاقيت معاها شحال من مرة في مواعيد فنية، نتكلم على المواعيد الفنية، et sinon في الحياة يعني الشخصية نعرف، كنت نعرف الله يرحمه ويوسع عليه. Et oui، la télévision في هذاك العام قال لك لا، حنا لكن لازم نجوزوا السهرة على المباشر، ماذا بينا يكونوا المنشطين تاع التلفزيون الجزائري هما اللي يكونوا منشطين تاع هاد الحفلات ولا هاد السهرة. Donc du coup خلصت عليا في الاستوديو تاع جيل. Super bien renseigné يا جماعة، ماشي bon راني بديت نخاف la suite. OK يلا، بصح العفسة تاع ايدير من جبتوها؟ C'est ça. سمعنا تحب الشاب خالد، اعطينا المفضلة ديالك للشاب خالد. لا وين نحب خالد، j'adore خالد. نحبو ونحترمو بزاف، وكان ليا الفرصة اني نتعامل معاه، كان ليا الفرصة اني درت une belle émission télévision معاه اللي هي صوت challenge. Et خالد toujours disponible، يعني مهما كان الامر انا خالد يعني يبقى بالنسبة ليا فنان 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 كبير بالاحساس ديالو، بالفن، بالصوت ديالو. Oui، خالد j'aime، نحب كاع الريبرتوار ديالو، بصح كاين سبابي انتيا وكاين انتي سبابي، les deux chansons باينه. سبابي انتيا تعرفوها كاع parce que la plupart يسموها انا المغبون. سبابي انتيا نحبها parce que عطاني une version live غناها لي في صوت challenge sans répétition بلا والو، وزاد عطاني version اللي ماشي ما دايراش، يعني شغل خدمت تما من قلبو، il a improvisé. Et puis انتي سبابي وسباب بلايا، هذه ثاني من بين les chansons تاع خالد نحبهم. Après نحب كاع ريبرتوار تاع خالد، mais انا étant un amoureux تاع الجاز كاين un titre تاع خالد اللي ما يعرفوش بزاف الناس، 100% jazzy، لياه لياه، c'est تاع خالد مخدوم جاز. اذا كان عمركم اكتشفتوا خالد في هذا الريبرتوار سمعوها، لياه لياه version jazz تاع خالد، c'est pour moi la meilleure كاع. هيا next. يا فادي مادي قال لي زعما نقدر نخلي وحده à la fin ولا زوج هكاك ما نريبونديش ما نطرطقهمش وراك. Non، سمعت، non، غير هكا سمعتها مور الكاميرا. OK، اوه d'accord، اللي تتبعهم في رمضان. Alors شكون، شحال من ساعة تكونيكتي وشكون هما les artistes اللي تتبعهم في رمضان؟ Alors je suis pas un très grand fan تاع، je suis pas très، مانيش ما نتكونيكتاش بزاف انا، يعني d'abord sur les réseaux ما قليل وين je partage بعض الامور. واحد الوقت oui، ومن بعد c'est devenu toxique، donc نتكونيكتا هكاك من داك rapidement باش pour avoir des nouvelles، باش نعرفوا شنو كاين. Sinon les artistes اللي نتبعهم في رمضان، نتبع surtout الناس اللي راهم في برامج ولا اللي راهم في مواعيد اللي نتبعهم في رمضان، ce qui fait que كامل les artistes c'est mes amis. Je suis pas abonné بزاف ناس، mais يعني نتبع اللي راهم au devant de la scène pour l'actualité تاع الحصة ديالنا اللي هي اربعه، donc je suis connecté شوية مع ce qui se fait en programme. نيكيليبريو. Voilà. Alors نعاون مرتي في رمضان، واش هو الطبق المفضل؟ وين نعاون des fois كي يكون عندنا، quand je suis disponible ولا يكون عندنا الوقت. En général le rythme تاع رمضان يتبدل باك les émissions في الليل، donc من بعد الصباح y a d'autres trucs à faire plus توجد. En général هذاك الوقت بين 12 حتى ل 6 7 تاع العشية راني راقد، راني KO. وشنو نوض هذيك نص ساعة من قبل pour pouvoir aider، باش نقدر نعاون زعما les. OK، صافي، شحال؟ 2-2. ايا راه thank you. ها علاش كي تليفونينا لكم انتوما ما تليفونيناش؟ ما تليفونين. Bon، لازم en plus لازم نعاودها ثلاث خطرات و rapidement. OK، تجي ساهله، ما تليفونين. نعاود، علاش كي تليفونينا لكم، علاش كي تليفونا لكم انتوما ما تليفونين، علاش كي تليفونينا لكم انتوما ما تليفونيتوناش؟ C'est bon، ثلاث خطرات، ثلاثة validé. مخرج، c'est bon، صحيت. Allez، نعاود نرجعو منا. Alors شكون علي واحكي لي علاقتك به؟ عليلو، علي الله ليلوش، علي c'est علي خويا صغير، علي c'est mon jeune frère. ياك راه كي نقول بلي خويا صغير parce que ماشي صغير، الله يبارك هو كبير وثاني عنده زوج بنات. عليلو c'est عليلو، c'est عليلو، عليلو c'est خويا، c'est mon confident، c'est دراعي اليمين، c'est الدم. اليوم ما غاديش نهضر عليه بزاف parce que ما نهضر عليه عيني الاخر. رمضان انا في الفرح وكاع ورانا غاية. علي il est tout pour moi، شغل هو صح خويا صغير، mon jeune frère. دوكا نفوتو من الكبير للصغير. Alors كيفاش رمضان يغلبك ولا واش دير كي تقلق؟ Non، ما يغلبنيش رمضان، au contraire يظل بلي في رمضان c'est là où je suis zen، tranquille et tout، parce que بالنسبة لي علاش يغلبني رمضان؟ يعني هو اللي راح، je suis pas dépendant، يعني ما bon، c'est vrai نشرب قهوة بزاف، mais نعرف نريقل روحي العشية مع ال rythme تاع القهوه، donc la journée جوز الحال normal. شغل ما مانيش هذاك تاع اللي خصه كدا ولا خصه كدا ولا، non، ما كاينش هذاك الشيء، donc ما نتقلقش. قلنا من الكبير الصغير. OK، d'accord، احكي لنا في تجربتك في عوم بحرك. عوم بحرك c'est une des émissions. اللي كنت درتهم، c'était la première fois اللي كنت ندير en production privée، parce que قبل عوم بحرك كنت déjà كنت chroniqueur في بعض الحصص في Canal Algérie، donc كان انتاج تلفزيوني داخل. ومن بعد درت حصة كذلك pour خمسينيات تاع استقلال، c'était بشاشه 50 سنة فكاهه. كان ليا ذاك الوقت نتلاقى مع اسماء كبيرة تاع الفن وتاع الفكاهة في الجزائر. après تاع production privée، في هذاك الوقت قال لك نديرو عوم بحرك، c'était في la piscine، c'était prévu نديرو les challenges كيما Intervilles، enfin mais في la piscine تاع 5 juillet. كانت première expérience، اول تجربه تاع نوميديا لزول باش في التنشيط. كاين عفسه، عوم بحرك تقعد parmi les casseroles تاعي. علاش؟ parce que في هذاك النهار، في هذيك l'émission، c'était tout sauf رياضة بركان. علاش؟ parce que المخرج هذاك العام شاف فيا هكذا، قال لي j'ai envie d'essayer كلش، قال لي j'ai envie d'essayer عفسه. قلت له شنو؟ قال لي نحي البوك، نحي la barbe، نحي الاخر، et donc عوم بحرك ما كاش والو، طفل صغير bébé، et c'était une belle expérience. La dernière، يادرا suspense. Bon bref, en tous les cas, l'émission هذه نقدر نقول لكم اللي هي géniale، Quiz Boom، يعطيكم الصحة، merci beaucoup. Bravo l'équipe اللي خدمت على الاسئله، parce que رحتوا vraiment حوستوا، خلطتوا et جبتوا الدوسيات. après راني شاك، على بالي شكون اللي كاين، شكون اللي مورا هاد الاسئلة ولا مور هاد les recherches. La dernière، اعطينا تاريخ jamais تنساه. تواريخ jamais ننساه، mais تاريخ jamais ننساه، تاريخ jamais ننساه. Y a beaucoup de dates، كاين بزاف تواريخ، mais ما راحش نروح من الجانب العائلي، non، j'ai beaucoup بزاف التواريخ، mais كاين تاريخ واحد ما ننساش، c'est le 25 جوان 1998، 29 جوان 1998. C'était العام ولا l'année ولا l'assassinat تاع معطوب لوناس، الله يرحمه ويوسع عليه، parce que هذاك الوقت كنت في تيزي وزو et كنت نقرا في تيزي وزو، كنت عايش في تيزي وزو. وفي ديك السنة كنت je travaillais dans une pizzeria، ال boulot اللي كنا نديروهم من غير تاع العطله، تاع les vacances. Et كانوا يحكيو لنا على، كنا صغار، كانوا يحكيو لنا على اكتوبر 88، كانوا يحكيو لنا على بزاف امور. عشت هذاك ال moment، j'ai vu، شفت بعيني هذاك ال moment واش صرا، et c'est une date qui m'a marqué, qui me marquera à vie. Voilà, je crois que j'ai répondu à toutes les questions. جاوبت على كاع الاسئله، يعطيكم الصحه، merci beaucoup. Et puis voilà، ما تنساوش تبعونا حنا على نجمه TV. Bravo l'équipe تاع نجمه، يعطيهم الصحة في هذا رمضان، parce que c'est un challenge. قالت يعني هذا وين ديمارات، هذا وين قلعت، وكاين الله يبارك une mobilisation كبيره، كاين برامج راكم تتبعوها، راكم تشوفوها. Et puis voilà، Quiz Boom، n'oubliez pas تبعوها في شهر رمضان، parce que مازال وجوه اخرى حين تكتشفوها بطريقة مختلفه، جد مختلفه، كيما داروا لي انا. Voilà، merci beaucoup. كاين les réseaux sociaux، وبقاو اوفياء نجمه TV. ما تنساوش اربعة كل يوم في الليل، كي يخلص ال programme تزيدوا شوية زعما قسمه débarrasser وتعاودوا تحطوا قلب اللوز، قطايف، اتاي، قهوه، مزهر، وقابلونا ورانا معكم في الربعه. Merci beaucoup، سلام.